اخوان واخوات السلام عليكم، سلام الله عليكم. كيف دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتكلم ان شاء الله ونجدد بكم اللقاء في واحد الفيديو خفيف ظريف ومهم جدا ووصلنا عليه، يعني قرب، يعني بحال تقريبا شيئا من عاجل. غنتكلموا على الضوء ديال لومبان جديد، الضوء ديال لومبان جديد اللي غادي يرومبلاسي لي تريونغل الحمرين، هذوك المثلثات الحمراء ديال لومبان اللي كنديروا على بعد فاش تكون العطاب ولا الحادثه كنديروهم على بعد 30 متر. دونك هذه واحد البادره حسنه ان شاء الله اللي غادي فيها بزاف ديال المميزات احسن من داك التريونغل. هذا الضوء هذا كيتسمى في 16 هنا في الاوروب، راه تصادق عليه في الاتحاد الاوروبي، يعني جميع الدول غادي ان شاء الله غيديروه، وغيبداو دابا شيئا ما تدريجيا، وغادي غتبدا لوبليغاسيون يعني اجباريه ديال الاستعمال ديالو من 1 جويي 2021، يعني ما بقى والو. 1 شهر 7 2021 غتولي هنا في اسبانيا غادي يولي اوبليغاتوار، يعني وحتى في الاوروب، يعني شيء ما بحال واش نقولوا اسبانيا كنقولوا يعني الاتحاد الاوروبي كامل الدول. وغيبداو شيئا ما تدريجيا في لافان ديال 2026 يعني 2026 غادي يكون هذا السيستيم هذا مرقما، يعني انفورماتيزي. غادي نهضر علاش هاد الانفورماتيزي السيستيم وسميتو لي زابليكاسيون اللي غيكونوا مرافقين لهاد لي بياس اللي غيبقاو يتباعوا. دونك هاد لي بواط لي مينو، يعني هاد اضواء الطوارئ واضواء الاشارات الضوئيه في 16 اللي تخلقات ان شاء الله جديده، هي غتكون غتزيد غير السلامه للمستعملين الطريق، الناس اللي واقع لهم العطب وحتى الناس اللي جايين في الطريق. دونك هذا الضوء هذا هو سهل الاستعمال، يعني واحد لابواط صغيره قد ليد كيمكن لك فيها المغناطيس في لاباز ديالها، كيمكن لك تخرج يديك ما تخرجش كاع من الطوموبيل، كتخرج يدك غير من النافذه وديرها فوق السقف، كديرها فوق السقف صافي. ماشي بحال المثلثات اللي كتكون مضطر تخرج واخا تكون ظروف، واخا يكون الشتاء والبرد ولا الثلج ولا كيكون الليل والخوف بالنسبه للمراه ولا شي واحد كيخاف، يعني واخا راه كاين الراجل تيخاف حتى هو، يعني كاين حيوانات في الغابه، كاين بزاف ديال الاشخاص، كاين قطاع الطرق ما كتعرفش شنو كاين، كتضطر تخرج باش دير المثلث. هذه لا كتعفيك من هذا الشيء كامل، كتبقى في السياره ديالك مؤمن، كتحل غير الزجاجه كتهزها وديرها سميتو فيها واحد في لاباز ديالها راه فيها المغناطيس وصافي وكتاكتيفيها، وفيها لوطونومي ديال الباتري من فاش تاكتيفيها بليس كو 3 زور، يعني واخا زعما يتعطلوا الناس ديال الطوارئ على ميجيك راه تتبقى شاده معاك. وحتى ولا فتره كتسجل تكونيكتاي مع اليو اس بي مع الطوموبيل وتشارجيها، راه سهله الشحن وسهله الحمل وسهله التخزين، يعني شي حاجه فونتاستيك. كتشاف على بعد 1 كيلومتر بالنهار، يعني شي حاجه مزيانه. راه كاين اللي كيقول الضو ما كيبانش بالنهار، ولكن الضو ديالها سبيسيال كيتشاف على بعد 1 كيلومتر، وما بالليل خلاص راه الضو راه يتشاف، راه يعني راه بالليل ماشي مشكل، راه باينه معروفه. اشنو اخر كاين فيها الجي بي اس، غيكون فيها الجي بي اس، وكما قلت لكم هادشي اللي كيحاولوا يطوروه ان شاء الله من هنا لو لون حتى ل 2026 غتكون مرتبطه بجميع الانظمه ديال الناس اللي كتراقب الطرق، بما فيها الغوارديا سيفيل، بما ان فيها الشرطه، بما فيها الناس اللي كيهتموا بالطرق. هذه غتكون مرتبطه بالانظمه ديال اين فوا كتاكتيفيها كديتيكتا عند الناس لي سيستيم بان واحد السياره فلانيه راه كاينه في واحد الموقع في تيل، راه عندها عطاب ولا حادثه، دغيا كيصيفطوا لك الدور ديال الاقرب باش تامنك وتامن مستعمل الطريق. يعني الناس راه كيعرفوا هنا فاش كيجيو الغوارديا سيفيل راه كيامنوك بعدا، كتحس بالامان، كتكون الا كان بالليل ولا كان شي حاجه مقطوعه كيجلسوا معاك حتى تجي الكروات حتى تجي الطاكسي ديك، وكيامنوا حتى الناس الاخرين، يعني كيحاولوا بالاشارات الضوئيه ديالهم اللي كتكون عندهم في السيارات ديالهم، يعني كتكون مجهده بزاف واللون ديالهم. وحيت عاوتاني الانسان فاش كيشوف البوليس ولا سميتو راه كيحاول ماشي بحال الله شي واحد الله يهديه، المراه كتكون انت عندك لون بانو كدا ويدوز عليك عرفتي ب 200 حشومه، ولكن فاش كيشوفوا المخزن وكذا راه كيبطئوا ضمنيا وشيئا ما، يعني بنادم راه خواف وكيخاف من الفلوس والمولطات اللي فهمتيني، هذا هو ما كان. دونك هذه بديله حسنه والله العظيم الا زوينه. كما قلنا هذاك الارتباط عاوتاني مميزات ديال الارتباط بالسيستم، ان داك السيستم ضمنيا فاش كتديتيكتا عنده بلا كاين واحد الواقعه في الموقع الفلاني، كيصيفط دي ميساج لدوك لي بانو دافيشاج اللي كيكونوا في لوتوروت، هذوك لي بانو دوك الشاشات ديال العرض كيعرض تيقولوا انتباه بان راه كاين واحد الحادثه ولا عطاب وكذا، حاولوا تخفوا تبطئوا السرعه على حسب الظروف وكذا، يعني كيعلموا حتى المستعملين الاخرين باش ما يجي بحال كما قلنا هذاك اللي كيدوز عليك ب 200. راه كاين بلان ما كيلقاش المخزن، ما كيكون عارف ما كاينش الرادار، راه تيولي
تيولي سبع ديك الساعه ما عندنا غرض. كذلك من المميزات ديال هذا النظام هذا غيولي يبقى يصيفط دي ميساج دوك لي زابليكاسيون ديال جيو لوكاليزاسيون اللي كيكونوا باش ديال الخرائط اللي كنستعملوا في الهواتف. جميع لي زابليكاسيون ديال جوجل ولا سميتو غتبقى تبان بان فوالا في الموقع الناس اللي قرابين تما كتبقى تبان لهم في التليفون بان هنا كاينه واحد سميتو. هادشي راه ما غريبش عليكم الناس المستعملين هنا، راه كنعرفوا. انا ديجا وقع لي بحال هذاك، تعلمت انا غادي بالجي بي اس كنتعلم بان فوالا غادي يكون هنا واحد التعطال ديال 1 اور باغ اكزومبل، يعني كاينه اكسيدون، يعني يمكن لك ديفي، تيقول لك يمكن لك ديفي يعني تخرج من هذا المخرج هذا القريب وتدخل على واحد المدينه الفلانيه ولا واحد البويبل ولا واحد الفيلاج وعاود تخرج عاوتاني سميتو باش تمينيميزي داك الروتار. وفعلا هادشي اللي درت، ما مشيتش انا بقيت جالس ولقيت فاش وصلت عاوتاني لقيت الغوارديا سيفيل باش تعرف. شوف هنا الناس قايمين بشغلهم، قالوا لي شوف عندك تعطل هنا يستحسن ديفي من هنا وخرج من المدينه وسير، فهمتيني. وهادشي اللي درت وفعلا ما جلستش. لقيت الكاميونات حيت هما طوال ما يقدروش يدخلوا للبويبل وكذا، داكشي باش بقاو مساكن هما كيتسناو تما كاميونات بزاف، صف ديال الكاميونات. انا عندي سياره خفيفه يعني قالوا لي ديفي من هنا وخرج، وقالوا لي لا بغيتي تسنى فهمتيني. وانا ديجا انا كنت عارفها يعني في لابليكاسيون ديفي خرجت مزيانه، هذه بون افير وشي حاجه راك مستعملي الطريق واللي كاين السائقين المهنيين ولا الناس اللي الشوافر راه عارفين هادشي كامل، عارفين شنو هو العدد ديال تسنى، شنو يوقع اون بان توقع شي عطاسكو، راه المشاكل. وزياده سال عليها هي الروتاسيون فيها 360 دوغري ديال الروتاسيون، يعني راه كدور داك الدوره ديال بحال ديال البوليس وداك الشيء كيدور، يعني كيافيسي كاع الناس، يعني مزيانه مقاومه للماء والغبار. يعني واخا تكون الشتا واخا يكون سميتو ما تقدرش تطيح ولا تزعزع، لان فيها في لاباز ديالها هذيك لاباز ديالها كتهزها وتحطها فوق سميتو، هذيك لاباز ديالها فيها المغناطيس، يعني كتهز خرج يديك تتحطها طق تتلصق راسها وما تتحيدش بسهوله. خصك راك عارف الحاجه فاش تبغي تحيد ديال المغناطيس كتكون قاصحه، يعني ما عمرها غادي تطيح، يعني بون افير. هذا كل ما في الامر. كما قلنا غادي تكون مرتبطه من هنا لون ديال 2026 راه غادي يكون السيستم ديالها كله مرقمان وكذا، يعني بادره. وكما قلت راه اجباريه الاخوان حاولوا تشريوها ولا تقلبوا عليها ولا باش تكون من هنا شهر واحد من 1 شهر 7 2021 راه غتولي هنا اجباريه في اسبانيا وفي اوروبا كامله. الا ما كانتش عندك راه غادي يعطوك ملطه عليها باش تكونوا في خباركم. وهذا كل ما في الامر، ونتمنى ان شاء الله نكون وصلت شويه هذا الخبر هذا السريع والعاجل المستعملي الطريق. والله يديكم على خير ويوصلكم على خير ويرجعكم لوليداتكم على خير. ما تنساوناش من البارطاج، سبسكرايب، تفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد. اخوكم في الله محمد عزاني، كنبغيكم بزاف. الله يحفظكم ويحفظ وليداتكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.